قوم يا دوب على حيلك. انت ربنا نفخ في صورتك والواد لحقوه في المستشفى وما ماتش. بس اقول لك على حاجه، عامله زي اللي انت عملتها دي تلبس فيها 10 سنين للميت، وهو يبقى بدل ما انت عندك قضيه واحده تبقى قضيتين عشان تبقى تعمل فيها ذكر. اقسم لك بالله يا باشا انا مالي دعوه بالموضوع ده، والله العظيم انا مظلوم. جبت ورا ليه؟ ما انت كنت ذكر من شويه وغزيت الواد بالموضوع. خلاص كمل كده بقى للاخر واستحمل. اللي تشوفه يا باشا واللي ربنا كاتبه هو اللي هيحصل. انت بقيت مؤمن اهو بتعرف ربنا. طب كنت سدد الفلوس اللي عليك ولا هي خيانة الأمانة مش حرام؟ يبقى مضيع على المحضر. سلام رغدة. استاذ مايك الحمد لله على سلامتك. ايه طمنيني، اخبارك ايه واخبار ايوب ايه؟ في جديد؟ اخته بعت البيت اللي كنا عايشين فيه. ازاي الكلام ده؟ معرفش دلوقتي، انا مش لاقيه حته اروح. رحت لسماح طردتني، مش عارفه اروح فين. يا سماح دي ايه؟ طردتك؟ وايوب قال لي على واحده قريبته كده اروح اقعد عندها. رحت اسال عليها في شغلها النهارده لقيتها اجازه، هروح لها بكرة بقى أدور عليها تاني. ما أنا ما عنديش ليها لا عنوان ولا نمرة تليفون حتى. والليلة دي مش عارفة بات فين. عندي طبعا، بيتي مفتوح لك في أي وقت. اللي أنت فيه ده أزمة وهتعدي إن شاء الله. تعيش يا أستاذ مايك، ربنا ما يوقعك في دقيقة يا رب. يا ابني أنت بتقولي ده، يلا بينا. دي مارينا هتفرح أول لما تشوفك. يلا يلا اركبي. ولما هي جت ما قلتيش ليه؟ وانا اقول لك ليه؟ يا لهوي على الغباوه يا جدعان. انا وانت عارفين ان احنا مزورين، وهي الوحيده اللي ممكن تعمل لنا مشاكل، يعني لازم تفضل تحت عينينا طول الوقت. هي جايه لك لحد هنا خلصانه مخلصه، بدل ما تكسبيها تطرديها. انا مش فاهمه يا اخويا انت عامل لها حساب قوي كده ليه؟ دي لا بتهش ولا بتنش، يعني مفيش خوف منها. ولو برضه عدوك اكسبي وحط عينك عليه عشان تعرفي تغلبي. الصراحه بقى انا مش فاهمه حاجه. وانت من امتى بتفهمي بس؟ قومي اعملي لنا حاجة ناكلها. قومي قومي. أكل إيه وزفت إيه؟ تعالى هنا. هو أنت مش كنت قايل لي إنك بعد ما تبيع البيت هتاخدني تخليني أقضي شهر العسل بتاعي في شرم الشيخ؟ طب هو الشهر خلص؟ لا ما خلص، بس أنت نزلت الشغل من تاني يوم جواز، وأنا كده الناس هتاكل وشي. بقى خايف الناس تاكل وشك عشان نزلت من تاني يوم شغل؟ ومش خايف ياكلوا وشك عشان ما حضرتش عز أمك؟ على فكرة أنت جرحتني. طب قومي يا سماح اعملي لنا حاجة ناكلها، قومي خليني ساكت. قوم اعمل لنفسك. قوم يا سماح اسمعي الكلام عشان ما تغباش عليكي. وديني ومعاه بود، ما انا قايمه. قوم انت اطفح بقى. قوم يا بت. مش قايمه.